تقوم طائرة F-35 بالإقلاع والهبوط العمودي باستخدام نظام رفع فريد. يتم توصيل عمود الإدارة القادم من المحرك الرئيسي بمروحة الرفع عبر قابض كلتش. أثناء الإقلاع العمودي يقوم الطيار بتشغيل القابض، مما يؤدي إلى دوران مروحة الرفع مع عمود الإدارة. في الوقت نفسه يتم خفض فوهة العادم بزاوية 90 درجة، مما ينتج قوة رفع تصل إلى 41 ألف رطل. بالإضافة إلى ذلك يتدفق جزء من الهواء القادم من المحرك الرئيسي عبر ممرات التحكم في التدحرج، مما يساعد على استقرار الطائرة المقاتلة والحفاظ على توازنها أثناء الطيران العمودي.